بسك، الوادم ما تتحمل المضى، بسك. ولك جا غير جاي ياخذ بثاركم. العيب مات يا عمن، ما اريد انثارك، بسك خلوا الوادم تعيش. الكتلة واهلي ماتوا قضوا، وكشخيل وعجال. شنو ذنب ذول؟ يتحملون غلطة اهلهم. بسك، اقول لك بسك. شلش ولك، لحد يطقه، اشعل ابو لي جيسه. شلش ابويا، هدني هدني وانا فهمك. ما اريد يا من، انا اعرف كل شيء. قلت شلون دش علي هذا شلون؟ وروح ابوي عمي موجبين ومفتشين عيوننا، ما شفناه من دش. كان جاي وين؟ زين ما شافني، وروح ابوي لو عرف بيه ديرس اللي يقصبني قصب. خويا انت ما مغصر ويانا، لكن السالفه شو ما ادري شلونها. شنو ما ادري شلونها؟ انا اقول صاحب الثار تبرى من ثاره، كانت شو ما جيك عليها بعد. اسكت، لكن حقك ما عرفت العيبي. الزلمه هذا اللي تقول لي شو موازيك على ثاره شال عني حكم اعدام. إيه. وازاني على الشر واحد من المساجين الشايف نفسه شوفه وياذي بالرايح والراد، تعرض لي وقتلته. لما انكضوني دش العيب ونعيم على مامور السجن واعترفوا بقتلة المسجون. العيبي حكم بالاعدام ونعيم مؤبد، وانا خلصت محكوميتي وطلعت. هذا العيبي اللي ما تعرفونه. وين كنت ولك؟ اها رحت اتشمشم الاخبار وتنوع الحريشه من بعيد. شنو هي؟ صاير شيء؟ لا ما صار شيء. والحريشه طفوها؟ طفوها، هو السلف كله فزع لهم بس وضحتك ولا ظل لهم صمت حام. هذا والحين جاي.